بال99 من سواها الخطة مال تلفزيون الشباب؟ اخوك ابن الناصرية اللي سواها. عدي صدام حسين اجى عليه قال ابن الناصرية، قلت له نعم. قال تعرف الوالد خلاني مدير الإذاعة والتلفزيون واللجنة الرياضية؟ قلت له نعم. قالوا أريد أسوي فد موقف كلش حلو قدام الأبوية، يعني أريد ألقف جماعة الستلايتات اللي بالعراق لأن ما جاي نسيطر عليهم، جاي يخلون الصحن ببريج مال طيور. أدرس للموضوع وقدم لي تقرير، وإذا نجح إلك من عندي مرسيدس 300 قبق أسود. بوقتها كنا قاعدين بالصالحية بالقناة، أهل بغداد يعرفون الجاي يسولف. رحت للبيت درست الموضوع، دورت بالتلفزيون، جبتها يمنى جبتها يسرى، قارنت مسلسل الحاج متولي على الستلايت، شنو الاختلافات اللي بينها وبين مسلسل الحاج متولي على تلفزيون الشباب. شفت مسلسل الحاج متولي الزوجة الرابعة للحاج متولي ما ذاكرين اسمها بتلفزيون الشباب بآخر 3 حلقات. اتصلت عليه قلت له عدي انت وين؟ قال انا موجود. انت وين؟ قلت له انت وين؟ قال انا بقصوى الرحاب. تعال علي يلا تعال تعال. يعني طلع لي عدي شباب بيده نمر صغيرون، لهسه اتذكر لابس قلبية لونها كريمي مخططه، بيده عكازه ويعرج لان رجليه كلها بلاتينات كانت. قال درست للموضوع؟ قلت له درست الموضوع وطلعت من عندهم نتيجة ان شاء الله. قال بارك الله بيك، تعال ادخل للمكتب خلينا نتناقش. اجى علينا ولد اسمه